يمكن شي واحد سمع هادشي اللي غنقول دابا يقول عاود تعاود هادشي، تنعاود لك ماشي ليك، تنعاود شي واحد اللي ما سمعش. حيت الدور ديال الاذاعة هو انها تتعاود، بدليل انه علاش تلقى مثلا الاشهار تتعاود كل ساعه؟ اي اشهار، لان يمكن تسمعتيه اليوم واحد يسمعه غدا. هادشي علاش تعاود حاجه. ذكرنا على الالعاب الاولمبيه، الاقصائية ديال الالعاب الاولمبية لكرة الطائره، ما عرفتش تذكر ولا ما تذكرش. كانت العاب اولمبيه غتلعب اقصائيه الالعاب الاولمبية ديال اتلانتا، وقيله ديال اتلانتا. 90. كانت تلعب هنا في المغرب، غتلعب فيها ال volley-ball، غيلعب فيها المغرب وغيلعب فيها مصر وتونس والجزائر وقيله، باش المهم اقصائيه الالعاب. وانا عارف هذه القضية هذه، معروف بانه حنا ما غنمشيوش للالعاب الاولمبيه. لا، هذه ماشي معروفة هذه. معروفه، يعني معروف بانه الاخرين عندهم لاعبين عندهم مستوى عالي جدا، حنا ما غنمشيوش نهائيا للالعاب الاولمبيه، ما غنمشيوش. كره الطائره، لان الاخرين عندهم مستويات عالية كبيرة علينا. ولكن غادي ننظموها، قلنا ما كاين مشكل، مرحبا، المغرب ينظم الاشعاع ديال سميتو. وان كان هادشي ديال الاشعاع ما تعجبنيش انا، علاش؟ لانه ماشي ما تعجبنيش كاشعاع، لا، حيت لما تيمشي يتفرج الواحد وتيكون باقي صغير وتيبغي كره الطائرة وتيشوف بانه الفرقة ديالو تتاكل العصا، تيبقى فيه الحال. bien sûr. هذا المغرب ما كاين حتى مشكل. المسؤولين ديك الساعة ديال الجامعه، قلت لهم ودي بانه قال لك لا، راه الفريق ديالنا غيمشي لرومانيا ولا شي دولة ولا شي حاجة هكا. stage. ها. stage. غيديروا stage، وقال لك بانه هذاك المقابل هذاك سميتو stage كانت تقام ديك الساعة بشي 60 مليون، ديك الساعة 60 مليون بزاف. باش نوجدوا. شنو قلت له ودي؟ قلت له شوف، هاد ال stage اللي مشيو درتو، واش هذاك ال stage غادي يدينا العاب اولمبيه؟ لا، قال لك باش نبانوا مزيانين. قلت له ودي شوف الحسابات اللي بانت لي انا، ديك الساعة كانوا تيلعبوا، باقي ما كانش، وقيله ما كانش ديك الساعة ديال فين ما الارسال كاين نقطه، حتى يكون ال service ديالك كتسالي على 15، ماشي بحال دابا تيساليو على بحال دابا 21. 21. المهم تيساليو على 15، ياك؟ لا، 25 دابا. 25. 25 كتسالي وقيلا على 15، وقيلا في الاول. الحسابات القديمة كانت 15، الا شي واحد يذكر الا كنا غالطين. قلت له بدي شوف، مصر كانوا يغلبونا ب 15-7، ياك؟ دابا يغلبونا ب 15-9. هذيك. خسرنا 60 مليون على جوج نقاط. الله عندك الصحة، هي هذيك هي هذيك. غتمشي دير stage، راك ما غتربح شي مصر، ولكن بدل ما يغلبوك 15-7 ولا 15-8، غدير 15-9، 15-10. هذوك اللعابه غيبقى هذوك دائما غيغلبونهم. قلت شتي ديك 60 مليون، 60 مليون، قلت شحال غتجيب لك من sac، وشحال غتجيب لك من سبرديله، وشحال غتجيب لك من فوطه، وشحال من trousse فيها صابونه وفيها هذاك الشيء هكاك ديال الدراري الصغار. قلت له غتجيب لك اكثر من 3000 ولا 4000. ودير واحد ال tournoi وقول اللي ربح غنعطيه sac وسبرديله. نعم فعلا كاين. فهمتيني؟ والله الا عندك. بات هذا الولد هذا اللي تيبغي ال volley-ball هو اللي غيبقى يجيبو يتدرب عندكم. حوافز. دابا نتوما ما تعطيهم لا حوايج ولا حتى شي حاجه، في نهاية الماتش تقول له جيب السبرديله، سيدي ديك السبرديله سير دير بها الرياضة ديال المدرسه، ما تمشيش بها عند الفرقه. حتى الا خسرتيها داك 60 مليون في الدراري الصغار ما مشات هباء، راه ولا بد غيبقاو شي اربعة ولا خمسه. اما هذوك الكبار، هذاك غير مع مصر غتغلبوا اليوم، غير مع غدا غتغلبوا غدا. يعني انت عندك بحال بغيتي تكون 15 واحد، انا بغيت نكون 3000 ولا 4000 واحد، ولكن يا شي من غتقولوا هي اللي دير ليه في راسهم. دابا انا باقي هادشي اللي كاين. باقي هو. دابا الا قبطنا مثلا بحال دابا فريق ديال الكره الطائره، الكره السلة ولا اي حاجه، وجبنا قلنا سيدي راه ولاو عندنا الفلوس، عندنا الفلوس سيدي، الدولة عطاتنا فلوس. شحال عطاوكم؟ عطاونا 50 مليار. يلاه كي غندير هذاك اللعابه اللي كاين دابا ب 50 مليار؟ واش نعطيهم مليار لواحد غيربحوا ليا اليونان؟ باش يمكن لك دير خاصك تقلب على القاعده. ايوا القاعدة اللي تقلب عليها ب 50 مليار قلب عليها ب 50 مليون. اذا دابا حنا تنهضروا على شي حوايج، راه هاد الرياضات الا ما قلبتيش عليها من التحت ديالها. البارح تنقرا واحد على التنس، تنقرا على التنس، على شي على كيفاش هذا غنقول لك سميه ديالو روبليف. روبليف هذا واحد الروسي، روسي تي معصب، هو مزيان من اللعابه المزيانين، هو مع العشرة الاولانيين. كان مشهور بانه ذاك les raquettes ديالو، المضرب ديالو دائما تهرس. جا دابا تعاقد مع من؟ تعاقد مع واحد مرات سافين. مرات سافين هذا من اللاعبين التنس كبار ديال العالم، اللي حتى هو دا جوج مرات ديال دا. دا l'Open، داك les grands chelems، دا جوج منهم وكان رقم واحد في العالم. تيتذكر على اللعاب، تيقول لك دير اللعاب خصك الا ماشي في 6 سنين في جميع انواع الرياضيه، في 6 سنين تتلقنوا هذا الشيء هذا اللي تنذكروا عليه دابا، تتلقنوا كيفاش ان ما تعصبش، كيفاش دير وكيفاش وكيفاش. راه الا وصل واحد السن ما بقى عندك ما تشد فيه. ولا تنقول بانه هادشي دابا الكبار، اللعابه الكبار ديال الفرق، اللعابه اللي وصلوا ل 18 و 20 سنه، انساهم. mais سير قلب على الصغار. غير هو من تنكون انا رئيس وتجي تقول لي تنحسب على الفهم ديالي. انا واحد الرئيس في عمري 55 سنه، باقي صغير، 55 سنه، تيقول تعلموا على الدراري الصغار. الدراري الصغار شحال؟ هو 8 سنين. ويلي 8 سنين، هذاك خصو 12 عام، 12 عام غادي عندي كذا و60 عام، واش انا نبقى رئيس هنا؟ بحال كل واحد تيفكر لراسو. كيفكر راسو، هذا هو المشكل عندنا حنايا. تنفكر لراسي انا اللي بغيت، بمعنى انه ما بقاش نسافر نمشي les congrès والفريق الوطني ما يلعب شيء. الشيء تنقولوا الا كتبتي الاتحاد الدولي ديال جميع اي نوع رياضي، غتكتب الاتحاد الدولي، غتقول له ودي شوف، انا الجامعة الملكية المغربية لهذا النوع ديال الرياضه، عندنا اشكال في المشاركة ديالنا الافريقية مثلا، اننا حنا ما عندناش تنافسيه، ودابا حنا بغينا نديروا واحد سميتو ثورة في هذه الرياضه، وبغينا نبداوها من 8 سنين، هذا البرنامج ديالها، هذا الاستهداف ديالها. والله حتى يعاونوك بالله. يعاونوا. والله تيعاونوك ويقول لك شوف، الا ما شاركتي شيء ما غاديش سميتو نعاقبوا. ما نعاقبوكش. علاش؟ لانه بالنسبة لك انت غتبقى دائما جايب الدراري اللي في هذا السن هذا، وفي المقابل انه اللي قبلتهم في الدول الافريقية غالبينك. علاش ماشي غنخسر؟ انا باغي نبدا من الصغر. اتفق معك، لانه دابا كيشوفوا يمكن المشاركة يعني فيها فلوس، يعني اللهم دوك الفلوس ولا نفكر في البلاصة اللي نخليها لواحد اخر. نزيد قضية اخرى. واحد السيد في الجامعة ديال واحد من انواع الرياضيه، كان رئيس، كان صديق ديالي، قلت له شوف، انا كنت منك ندير واحد القضيه. قلت له الفريقين الاولانيين الكبار ما عندك دير بطوله هنا، وكاين على المستوى الافريقي والعربي ما عم تيدير والو. قلت له انا كنت منك غندير واحد البطولة ديال ال minimes وديال ال cadets وديال ال juniors. داك الفلوس اللي تيديو الكبار غنقسمهم على هادو. اللي دا البطولة ديال ال minimes نعطيه الثمن اللي كنت تعطي للكبار. اي، هذه هي اللي نوضوا قلنا. تخدموا. هذه هي اللي قلنا، عندك الصح، هذه يعني اذا خاص دير 30% لل minimes و30% لل cadets و40% من الميزانية يديوها ونوضوا يخدموا. يعني بزاف ديال الامور، حتى من المكافآت. انا درت حتى على كره القدم. كره القدم، اللي دا البطوله، الا ديتي البطولة وعطيتك 600 مليون، اعطيني بالضرورة ال juniors شحال جاروا عندك. الا ديتي 600 مليون وال juniors عندك هما الاخرانيين، ما معنيتها؟ إيه، ما خدامش. انت ما خدامش. وانا صراحة انا منين عقلت على راسي، خصوصا في هذه الانواع الرياضية اللي كان.